السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله بعيد على الكوزينة وصفات الكوزينة، اليوم غنهضر لكم على واحد ال produit cosmétique. هاد ال produit Bioderma، gel Bioderma. بالنسبة للناس اللي كيعانيو من la rougeur وعندهم la peau sensible، هذا كيبان ليا احسن produit، حيت انا من الناس اللي كانوا كيعانيو من la rougeur. اي gel nettoyant كنت كنغسل به وجهي كيولي حمر وكنحس بواحد la chaleur، واحد الحرارة في وجهي، لدرجة واحد الوقت انني دخت ما بقيتش عارفه باش غادي نغسل وجهي نهائيا، مع انني ما كنغسلوش بالصابون. بقيت نقلب عند الخبراء ديال الجلد حتى لقيت واحد الخبيرة كبيرة في ال pharmaceutique، هي اللي كانت نصحات بهذا وجربته. الصراحة هادي 2 ans ما بقيتش قادرة نستعمل شي produit من غيره. هادي 2 ans وانا كنستعملو، هناني من la rougeur ومن هذيك la chaleur اللي كنت كنحس بها، وحتى من شوفيه ديال الوجه. هذا البنات اللي كيعانيو من la rougeur وعندهم la peau sensible كنصح بهذا عن تجربه، حيت كون ما كنتش مجربه ما غاداش نقدر نحطو دابا في القناة ديالي. هذا pour peau sensible هو gel nettoyant hydratant en même temps pour la peau sensible، pour le visage et les yeux، و pour la durée راه 6 mois، كيبقى 6 mois، كيبقى 6 mois. يعني الا استعملتوه بوحدكم راه يدي لكم 6 mois. انا كيدي ليا 6 mois حيت كنستعملو غير بوحدي. يتغسل به في الصباح وفي الليل، كيبقى la peau رطبه وزوينه وكتمشي هذيك المعاناة. انا جربته. وبالنسبة للثمن ديالو، الثمن ديال para 141 درهم، 140 درهم. خذوه بثمن ديال para، ماشي بثمن ديال la pharmacie، ديما كيكون زايد، ولكن الثمن ديال para كيكون ناقص. ونصيحة ما تاخذوش من ال parfumerie لحقاش ما كيكونش مضمون. انا ديما بعد المرات كنقلب في ال parapharmacie ما كنلقاش، كنلقاه عند ال parfumerie ما كنشريهش لحقاش ما كيكونش مضمون. اللهم خذوه من parapharmacie وعلى ضمانتي. والبنات اللي كيعانيو، انا عارفه بزاف لحقاش كنتلاقى مع البنات وعندهم هذا المشكل ديال la rougeur. بالنسبة للبنات اللي عندهم la peau sensible جربوها البنات، واللي جربات ولا فايته مجرباه تجاوبني في التعليقات. بالنسبة للناس اللي باقي ما اشتركوش معايا يدخلوا يزوروا قناتي ويشتركوا معايا ويدعموني بالاعجاب، ونتبادلوا المعلومات والتجارب، واي وحده عندها شي حاجة مفيدة تفيد بها الناس الاخرين، حيت بعض المرات كنبقاو نقلبوا على شي حاجة وما كنعرفوهاش فين. هنا كنسهلوا على بعضياتنا وكنفيدوا بعضياتنا. حتى لهنا وسهلا هذا الفيديو، حتى الفيديو ان شاء الله قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.